إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد مع درس جديد اللي هو واحد الدرس مهم جدا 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 في أولى بكالوريا مادة اللغة الفرنسية اللي هو لا فوكاليزاسيون. إذا قبل ما نبدا في الدرس لا تنسوا الاشتراك في القناة باش ندير لكم اللايف، حيتاش كنبغيو نشرحوا لكم اكثر، ولكن ملي كنبغيو نديروا مثلا لايف يقولوا لنا خصكم توصلوا ل 1000 مشترك. بغينا نوصلوا ل 1000 مشترك باش نديروا لكم اللايف باش تستافدوا، ولكن يعني كنتمنوا لكم باش تعاونونا، حتى حنا راه عندنا واحد بغينا ندير واحد المجهود باش نوصل لكم الدروس على ما يرام ان شاء الله. اذا لا تنسوا الاشتراك للقناه والبارطاج للاصدقاء ديالك وكذلك الاعجاب للفيديو. اذا غادي نبدا في الدرس. الدرس لا فوكاليزاسيون او بيان كيتسمى كذلك لو بوين دو في. لو بوين دو في يعني يعني هنا نقطة الرؤية، يعني النقطة ديال الرؤية ولا الرؤية النقطة يعني ديال لو ناراتور. بالنسبة لهذا لونغل دو في يعني زاوية الرؤية، يعني هنا نقطة الرؤية، هنا لونغل دو في يعني زاوية الرؤية ديال لو ناراتور، يعني هو ديال الراوي. مزيان. إذا باش نفهمو غادي نجيو لهنا. Le narrateur antérieur à l'histoire. هنا اش بان لكم؟ كيبان لكم بانه عندي كلمه مكتوبه بطباشير فيغ اخضر. نعم، شنو هو لو ناراتور؟ الناراتور هو الراوي انتيريور. يعني هذه الكلمه اش كتعني؟ هذه الكلمه يعني انتيريور. مثلا عندي واحد العلبه مثلا قلت ستيلو انتيريور على بواط، يعني ماذا؟ يعني داخل العلبه. هنا لو ناراتور داخل اليستوار، القصه. الراوي داخل القصه. هنا اش كيعني؟ يعني ان le personnage principal يعني le narrateur نديرو كاع هكا. le narrateur égale personnage. واحد اللون اخر يعني égale personnage. هاد لو ناراتور égale personnage يعني ملي قلنا انتيريور اليستوار، ملي قلنا انه داخل القصه، يعني راه كيبان لينا بانه راه لو ناراتور يعني ان هذا الراوي راه كاين في القصه، انا هو واحد راه كاين في القصه. اذا هنا كيبين لينا واحد البوين دو في او بيان لونغل دو في او بيان لا فوكاليزاسيون. واحد لو تيب، واحد النوع من الفوكاليزاسيون هو ماذا؟ هو اذا دابا هو مثلا فوكاليزاسيون. كنديرو فوكاليزاسيون هنا انتيريور يعني داخله، يعني انتيرن نديرو انتيرن هو انه هذا الناراتور يعني الراوي كاين داخل القصه. يعني مثلا سيدي محمد هو الراوي، هو الناراتور. سيدي محمد هو الناراتور، يعني راه كاين انه هو طبيعه الحال في لابوط اميربي.
ان هاد لو ناراتور يعني سيدي محمد يعني انه هو واحد بيرسوناج في لابواط اميرفي، واش فهمتوا؟ مزيان هو انتيغين، غادي نفهمو مزيان هنا لو ناراتور اكستيريور ا ليستوار. ملي عرفتوا بان هذا يعني داخله، هذا راه غادي تعرفوا اكستيريور هو خارجه. مزيان لو ناراتور اكستيريور يعني هذا خارجه، خارجه القصه، يعني اكستيريور ا ليستوار. مزيان ان هذا هو خارج ليستوار. بيان مزيان. دابا اللي خصنا نعرفوه ان هاد داخله وخارجه راه ماشي بحال، يعني ان داخله يعني كيعطيك بعض الافكار، ولا اللي كيعطيك داكشي اللي كيشوف. يعني ملي كيكون داخل القصه يعني كيعطيك داكشي اللي كاين، معنى ماشي كاين اللي كيشوف، يعني داكشي اللي كان عنده انتيغ. كيفاش هو دابا وهاد ناراتور اكستيريور ليستوار. اذا هذا مزيان. اذا الناراتور اكستيريور ا ليستوار. يلا نجيب الريشيرش. اذا دابا اكستيريور ا ليستوار هنا يعني كنتحدثوا على اش؟ كنتحدثوا على اذا كنتحدثوا اكستيريور ا ليستوار يعني خارج القصه. ملي قلنا هنا واخا معليش نخليه هنا دابا حتى شويه تبعوا معنا مزيان. لو ناراتور اكستيريور ا ليستوار، ليستوار عفوا ليستوار histoire اسمحوا لي يعني لو ناراتور اكستيريور ا ليستوار يعني راه خارج القصه، وهذا ما يدل على ان هادو ان واحد اكسبريم فوكاليزاسيون اكسترن، يعني واحد اكسبريم فوكاليزاسيون اكسترن. نعم ملي جينا لهنا يعني هذا لو ناراتور باش نشرح مزيان هكا، يعني ان لو ناراتور ماشي هو بيرسوناج دون ان ماشي هو البيرسوناج في القصه. ملي جينا باش نقولوا اكستيريور راه ماشي هو يعني ماشي هو واحد الشخصيه داخل القصه، الله راه قلنا خارج القصه هذا. مزيان اذا لو ناراتور ماشي هو لو بيرسوناج، يعني هنا كيبين لنا انه كاينه واحد الفوكاليزاسيون اكسترن. مزيان شوف الله يجزيكم بخير. هاد الفوكاليزاسيون اكسترن هي كتقسم الى ثلاثه باش نخرجوا هاد الدالت راه كاينين بحال قلت الله يجزيكم بخير. هاد الفوكاليزاسيون عندنا دابا فوكاليزاسيون اكسترن ياك. دابا اسمعوني مزيان، هاد الفوكاليزاسيون اكسترن كتقسم الى ثلاثه. انا بغيت نعطيكم جوج اللي هما مهمين واساسيين فقط، حيت غادي تخربقوا ليا الا عطيتكم مثال غادي تخربقوا ليا مع هذا ياك. خليونا دابا هاد انا نقول انا غنقسموا الى اثنان. بطبيعه الحال هو كان عنده ثلاثه، ولكن انا غادي نعطيكم غير واحد، يعني ها واحد ها اثنين اللي هما اساسيين. كاين فوكاليزاسيون اكسترن اللي هي اكسترن بمعنى الكلمه، يعني اكسترن ياك. ثم كاين زيرو زيرو مزيان. وبيان اوميسيانيتي كيقولوا
مزيان مزيان. اكسترن كاين اكسترن او زيرو، هذاك الثالث ما كيهمكمش. هاد الشيء اللي كيبين لنا ان هاد اكسترن وهاد زيرو هما بحال في واحد الجهه، يعني انهم ماشي خارجي، يعني ان اللغات خارج القصه ياك. وهادو غادي نفهموهم هذاك هذاك الجدول. اذا هذاك الخططاء. بالنسبه للاكسترن نقول لكم واحد القضيه. اكسترن هو يعني انه غير كيروي اللي كيشوف، يروي اللي كيشوف ياك. هذا لا، هذا يعني بحال الا قلتي هذا كيعاود لذاك الشيء القليل اللي شاف من عند البيرسوناج ديال الناراتور برينسيبال صافي. وكاين لي زيرو. نتوما علاش تعقلوا دابا؟ غتعقلوا على انه الناراتور بروجيكسيون انترن ثم بروجيكسيون اكسترن، يعني كتقسم الى اثنان. خليو هذاك الثالث اكسترن وزيرو ياك. مزيان. دابا اجيو لهنا. كنتمنى الله يجيكم بخير تفهموا، كنتمنى تفهموا. الا ما فهمتوش ديروا في التعليق باش نعاودوا ليه مزيان، نعاودوا نديروا شي طريقه اخرى باش تفهموا ان شاء الله. بالنسبه الله يجيكم بخير. قلنا فوكاليزاسيون كينقسم الى ثلاثه. دابا شنو ثلاثه ياك؟ فين هما؟ ها الاول، ها الاول، ها الثاني، ها الثالث. يعني فوكاليزاسيون ندير كاع هكا. فوكاليزاسيون اكسترن تسمى فوكاليزاسيون زيرو ياك. اذا انترن اكسترن زيرو. تبع معنا فوكاليزاسيون كاين انترن هو الاول، انترن كاين اكسترن كاين زيرو. او بيان ميسيون. مزيان. هاد الفوكاليزاسيون غادي نشرحهم مزيان. تبعوا معايا مزيان. شوف هاد انترن يعني اش كيعني؟ يعني كيفاش غادي نعرفوا انه كاين فوكاليزاسيون انترن؟ يعني ان لو ناراتور غادي نكتبو بهاد الحرف هكا، يعني يساوي بيرسوناج برينسيبال. لو ناراتور يعني هو لو بيرسوناج برينسيبال، دونك هو كاين في هذيك بيرسوناج برينسيبال، كاين في القصه. مثلا سيدي محمد. مزيان. هذا يعني كيفاش غادي نعرفو؟ نقول لكم واحد القضيه. مثلا في داركم كتعشاو ولا كتغداو، غادي نقول الغدا، كتغداو مجموعين ياك، ويلا كتجمعوا كتغداو. واحد شويه سمعتوا الصداع تحت الدار، يعني على برا ياك. شكون ناض خوك الصغير ولا ناض خوك الصغير اطل. ناض خوك الصغير اطل ياك. ملي طل قال لك راه مدابزين شي جوج دراري ياك، يعني مدابزين شي جوج دراري ياك. هذا كنعتبروه واخا مدابزين شي جوج دراري، واحد شويه او جلس وخليتو صافي نسيتو داك الشيء، ودخل خوك الكبير هو اللي مدابز، هو اللي كيعاود لكم داك القصه اشنو طرا. لا راه هو اللي ما خلانيش، انا ضربته قال لي وهذا وجبدني وهذا هو اللي كيعاود. اذا كيعاود بالصفه ديالو انه هو اللي مدز، انه لو ناراتور برينسيبال. مزيان. الرئيسي في القصه. مزيان، يعني البيرسوناج. هنا كيفاش غادي نعرفوا انه انترن؟ دائما الله يجزيكم بخير الا شفتوا هادو، يعني جو ياك. ثم ماذا؟ كاين جو، كاين موا، كاين مو، يعني انه بطبيعه الحال في النصوص كنلقاو بزاف ديال لي زانديس اللي هما كيبينوا لينا انه هو
كيتحدد هو بلو ناراتور، يعني كيتحدد بالنفسيه ديالو. مثلا جو موا مثلا مي ثم نو اكسيتيرا. لان هادو الله يجزيكم بخير، هادو اساسي. جو موا مي نو وكيتعاودوا، يعني الا شفتوا هادو ما وكيتعاودوا كاين هادو في النص. الا قال لكم شنو فوكاليزاسيون يعني انتيغين، يعني هنا البيرسوناج لو ناراتور اللي كيروي هو البيرسوناج، صافي اللي كيروي هو البيرسوناج في هذيك القصه، يعني هو هذا مزيان. ثم اكستيرن قلت لكم قبيله انه جا خوك كيعاود لكم، ياك جا كيعاود لكم انه راه هو اللي دار ليا وانا ضربته ودرت ليه وزيدو مزيان. بالنسبه اكستيرن هو هذاك خوك الصغير اللي غير طلع في الشرجم وجا تيعاود لكم داكشي اللي شاف فقط. راه شفتهم كيضربوا، راه كيضربوا هذاك كيضربوا غير جوج مضاربين، هذاك فيه الدم مثلا، وهذا هذاك خوك الصغير. يعني هنا لو ناراتور اصغر من البيرسوناج. كيفاش زعما اصغر؟ يعني ان هاد لو ناراتور ما كيعرفش كلشي، يعني كيعرف غير داكشي اللي شاف في الشرجم، ولكن هذاك الخوك الكبير هو عارف كلشي، هو اللي جا قال لكم داكشي اللي كاين بالمعقول وبالتفاصيل، هو اللي غادي تيقو مزيان. اما هذا غير كيعاود لكم بعض الصور اللي شاف فقط. يعني هنا هو هذا، يعني لو ناراتور. وبالنسبه زيرو مثلا ملي بدا بزين ياك وطل خوك الصغير في الشرجم، خوك الصغير في الشرجم، انا خوك طلع في الشرجم وقال لكم راه شي جوج دراري بدا بزين، نتوما ما عرفتوش واش خوكم، يعني بدا بزين، راه هذاك ضربوه هذا ضربوه غير شافهم من بعيد شويه كيضربوا، بدا بزين وضربوه فيه الدم والى اخره. وملي جا خوك الكبير هو اللي بدا بزين وقال لك راه هو اللي دار ليا وانا ضربته حتى هو ضربني هنا وهذا الى اخره. وهنا اش كيكون؟ يعني جا واحد السيد، واحد الدري جاكم ياك، جا باش يقول لكم راه هذاك الدري اللي مدبز مع خوكم، راه داتو لامبيلونس، راه طاح، كان في الغيبوبه. ولكن بلاتي ملي كان في الغيبوبه راه هاد الشيء ما علمش به خوكم اللي مدبز، هذاك خوكم اللي مدبز ما عرفش بانه راه هذاك الدري اللي ضرب كان في الغيبوبه وداتو هذا، يعني غا تفاجئ بداك الشيء وكان خايف. يعني هنا لو ناراتور اكبر عرف حاجه كبيره على البيرسوناج برينسيبال، يعني لو ناراتور اكبر من بيرسوناج برينسيبال. واحد الحاجه هنا كيكون، هنا واحد الحاجه خصكم تعرفوها الله يجزيكم بخير. هنا le narrateur n'est pas personnage principal dans l'histoire. يعني هنا narrateur ماشي هو personnage dans l'histoire. هذا الشيء خصكم تعرفوه، هذا خصكم تعرفوه. هذا هو المشترك بين هذو، انه لو ناراتور ما كاينش في القصه. داكشي اللي باش غتعرفوا هذا الله يجزيكم بخير، داكشي اللي باش غادي تعرفوا هذا انه كيكون فيه او بيان سواء هذا ولا هذا، ولكن هذا كيبين لي سونتيمون وهذا كيروي لي سونتيمون اللي هذا كيروي لي سونتيمون اللي كيشوف، هذاك كيبكي مثلا وهذا فهمتي. هذا لا، هذا ملي كاع رجع هذاك خوكم اللي داز راه عنده هو مازال، يعني زاد، يعني عارف اللي ما عارفش هذاك خوكم مثلا جاكم راه عارف بانه راه هذاك اللي بدات معاه داه
مشى يعني مشى مع لومبيلونس، داتو لومبيلونس للسبيطار، ولكن هذاك خوكم اللي دابز ما عارفش بانه راه صافتو للسبيطار. وهذا اللي كاين في هذا الدرس، كنتمنى والله يجيكم بخير. يعني هذا يحكي ما يروي، هذا يحكي ما يرى، عفوا، يحكي ما يرى. هذا لو ناراتور برينسيبال هو اللي مدابز. هذا لا، هذا غير شافهم. هذا ملي كاع رجع هذا اللي دابز راه عنده، راه شاف مازال بانه راه داتو لومبيلونس الى اخره. اذا كنتمنى لكم تفهموا هذا الشيء. شكرا. لا تنسوا الضغط على الجرس، الا ما فهمتوش مزيان، اللي ما فهمتوش في هذا قولوه باش نعاودوا ليه مزيان، غنعاودوه في واحد الجزء. اذا انترن اكسترن زيرو. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. لا تنسوا الاشتراك للقناه ليصلكم كل جديد. شكرا جزيلا.